هللويا. يلا سلم سلم الكل بين ايده. احبني الرب احبني احبه يسر بي اكسو له لا هذا لي وذا له فكل شيء ملكه روحي ونفسي وحياتي تشهد عن حبه ليس شيء يفصل عني عن محبة المسيح فحياتي بعد جهد في حياتي أحبني أحبني أحبه يسر بي أشدو له لا هذا لي وذا روحي ونفسي وحياتي تشهد عن حبه ولا رجوع ولا رجوع للوراء فالوراء كالعداء ولا حنين للشقاء قد مضى عهد الظلام وكل شيء في وجودي يتغنى لا رجوع ولا رجوع ولا حنين للشقاء قد مضى عهد الظلام وكل شيء في وجودي يتغنى. هللويا ارفع ايدك اعلن في اسم الرب يسوع لا نرجع للوراء باسم يسوع ولا حنين للشقاء في وسطنا. هل اتم الرب العمل معك واخذت حريه كامله؟ لا رجوع باسم الرب يسوع ولا حنين للشقاء باسم الرب يسوع. هللويا هللويا ولا رجوع للوراء فالوراء كالعداء ولا حنين للشقاء قد مضى عهد الظلام يتغنى بالفداء ليس شيء يفصل عني عن محبة المسيح فحياتي بعد جهدي في حناه تستريم. هللويا ذا الذي يفصل عن حب فادينا من ذا الذي يفصلنا عن حب فادينا من ذا الذي يفصلنا عن حب فادينا أشدة أمضيكم أم اضطهاد أم عري خطر لمسا يكفر أن يفصلنا أشدة أمضيكم أم اضطهاد عري خطر أمسى يقدر أن يفصلنا من ذا الذي يفصلنا عن حبه
الحب فادينا. من ذا الذي يفصلنا عن حب فادينا؟ شدة نمضيكم أبعر خطر نمسى يقدر أن يفصل. أشدة أمضيكم اضطهاد يكون أبعر خطر نمسى يقدر أن يفصل. غالب غالب للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا غالب للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا غالب للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا غالب للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا. يهوى يهوى خلاصي قادر على كل شيء. من مثلك يخرج حقك تثبت كل الأعداء. يهوى يهوى خلاصي يهوى رايتي قادر على كل شيء. من مثلك يخرج حقك تصمت كل الأعداء. غالب غالب للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا غالب للأبد غالب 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 للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا غالب للأبد غالب للأبد غالب. يهوى خلاصي يهوى خلاصي يهوى رايتي قادر على كل شيء. من مثلك يخرج حقك تصمت كل الأعداء. يهوى خلاصي يهوى رايتي قادر على كل شيء. من مثلك هللويا لتصمت الآن في اسم الرب يسوع كل شكايات. غالب للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا غالب للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا غالب للأبد غالب للأبد. هللويا قد طرح المشتكي لا شكاية لا شكاية عليه. غالب غالب للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا غالب غالب للأبد غالب على. يلا اعلن يهوى خلاصي يهوى خلاصي يهوى رايتي قادر على كل شيء. من مثلك يخرج حقك تثبت كل الأعداء. يهوى خلاصي يهوى رايتي قادر على كل شيء. من مثلك يخرج حقك يصمت كل الأعداء يصمت كل الأعداء. غالب للأبد غالب للأبد غالب على أرضنا غالب للأبد غالب للأبد غالب غالب للأبد غالب للأبد غالب نكمل نرنم تاني لكن
أشجعك كده أقف في محضر الرب، أنفض أنفض كل أتربة رماها العدو. هللويا، أعلن قد طرح المشتكي، هذا هو الحق، قد طرح المشتكي. لا شكاية على نفسيتك، لا شكاية على جسدك، لا شكاية على روحك في اسم الرب يسوع. قد طرح المشتكي، وفي حقيقة كده كاملة، الرب في صفي، الرب في صفك، لن يشتكي عليك إلا العدو. وأرفض باسم الرب يسوع أي شكاية. قد طرح المشتكي، إن كان العدو يظن أنه يغير الأوقات والأزمنة، هللويا، لا يقدر أن يبلي قديس العلي في اسم الرب يسوع. يلا اعلن غلبة الرب. هللويا، غالبون للأبد، غالبون للأبد، غالبون على أرضنا، غالبون للأبد، غالبون للأبد. يلا افرح في محضر الرب. غالبون، غالبون للأبد، غالبون للأبد، غالبون على أرضنا، غالبون للأبد، غالبون للأبد، غالبون على أرضنا. ترنم ترنم ترنيم ليسوع أعظم إله، ترنم ترنم ترنيم ترنم ترنم ترنيم ليسوع، ترنم ترنم ترنيم مجد من الحياة. إبليس مغلوب مغلوب، أعلن واضح مكتوب، إبليس مغلوب مغلوب، أعلن واضح مكتوب، في الدم وفي المصلوب، يسوع أنا بنتحدى. ترنيم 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 يسوع أعظم إله، ترنيم إيمان في يسوع بيزيد، وكتاب مليان مواعيد، إيمان في يسوع بيزيد، وكتاب مليان مواعيد، والوعد بنصر أكيد، سلطان الوعد معنا. ترنيم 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 يسعى إله، ترنيم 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 مجد بيملى الحياة، إيمان بيعيش في النور، بيعيش في النور، ويشوف إبليس مقصور، وجناحه صباح مكسور، وهتف به الدحمة. ترنم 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 ليسوع أعظم إله، ترنم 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 مجد بيملى حياة، بهتف ينهد السور، والأهل يمد جسور، بهتف ينهد السور، والأهل يمد جسور، والشعب صباح منصور، وبيعلن مجد الله. ترنم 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 ليسوع أعظم إله، ترنيم يملى الحياة. ها
هللويا. ملكوتك ماله حدود وطريق ابليس مسدود. ملكوتك ماله حدود وطريق ابليس مسدود. بالعز كمن هيسود سلطانك يا ابن الله. ترنم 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 يا انت قائدنا انت قائدنا يسوع البار نبع رجال باستمرار. انت قائدنا يسوع البار نبع رجانا باستمرار. منين نرهب او نحتار واحنا في صدرك محمين. غلبين احنا بك غلبين احنا جيوش المفتين. غلبين احنا بك غلبين احنا جيوش المفتين. مش ممكن تقدر علينا اي صعب واحنا عبرين. اي صعب واحنا عبرين اي صعب واحنا عبرين. هللويا الرب قد مالك ترتعد الشعوب. هو جالس على القارور تتزلزل الأرض والرب عظيم. الرب قد مالك ترتعد الشعوب. هو جالس على القارور تتزلزل الأرض في اسم الرب يسوع. الرب قد ملك الرب قد ملك ترتعد الشعوب. هو جالس على القارب تتزلزل الأرض والرب عظيم. غنوا للإله غنوا للإله رنموا لاسمه إلهنا ماهو. حدثوا الجميع بعمله إلهنا ماهو. غنوا للإله رنموا لاسمه إلهنا ماهو. أعدوا الطريق للراكب في القفار لأن إلهنا يقوم الرب فيتبدل أعداؤه. يقوم الرب فيتبدد أعداؤه. هللويا. إلهنا ماهو إلهنا ماهو منع للآلهة مجدا إلهو. إلهنا ماهو هنا للآلهة غنوا غنوا للإله رنموا لاسمه إلهنا. هللويا. جعل جباهنا كالصوان.
رب الشيء غنوا للا رنموا اسمه إلى هنا معه يا ملك إلى هنا معه أعدوا الطريق للراكب في القيصار لأن إلهنا رب جبار يقوم يبيد كل الأشرار إلهنا معه أعدوا الطريق للراكب في القيصار لأن إلهنا رب جبار يقوم يبيد كل الأشرار إلهنا عرقي تصير سهلة عرقي تصير سهلة خواجات تصير مستقيمة غيور مجد الرب علينا عرقي تصير سهلة معوجات تصير مستقيمة غيور مجد الرب ويورى مجد الرب علينا هللويا ورا برا كعريس يعلنون
في وسطنا كملك يخرج أمام من كعريس يعلنه في وسطنا كملك يخرج أمامنا من هي هذه الملانة ما عرس جميلة مزينة من هي هذه الملانة ما عرس جميلة مزينة نرقص ونفرح ونهتف بفخر نرفع أعلام نرقص ونفرح ونهتف بفخر نرفع أعلام نرقص نرقص ونفرح ونهتف بفخر نرفع أعلام نرقص ونفرح نرفع على هو ذا يخرج هو ذا يخرج بمحملته مثل الجبار نفس كفرس في حضرته نلبس الماء هو ذا يخرج بمحملته مثل الجبار نفس كفرس في نلبس الماء كعريس يعلن في وسطنا كملك يخرج أمامنا كعريس يعلن في وسطنا كملك يخرج أمامنا إله المجد يرعد من السماء وصوته بالقوات إله المجد قد لبس الجبل من قلب القدس إله المجد يرعد من السماء وصوته بالقوات إله المجد قد لبس الجبل غلبة قدس لغلبة قدس صوت المجد صوت المجد القوة والخلاص والهدى يا صديقي القوة والخلاص والهدى يا صديقي إله المجد إله المجد أرعد من السماء وصوته بالقوات إله المجد قد لبس الجبل من غلبة قدس إله المجد إله المجد أرعد من السماء وصوته بالقوات إله المجد قد لبس الجبل لغلبة قدسين لغلبة قدسين لغلبة قدسين
رنموا للرب إلهنا، يهتفوا لمن خلصنا. رنموا للرب إلهنا، يهتفوا لمن خلصنا. رنموا للرب إلهنا، اهتفوا لمن خلصنا. رنموا للرب إلهنا، اهتفوا لمن خلصنا. فإنه ملكنا المسيح، قدموا له كل التسبيح. رنموا للرب إلهنا، اهتفوا لمن خلصنا. رنموا للرب إلهنا، اهتفوا لمن خلصنا. رنموا للرب، رنموا للرب إلهنا، اهتفوا لمن خلصنا. رنموا للرب إلهنا، اهتفوا لمن خلصنا. فإنه ملكنا المسيح، قدموا له كل التسبيح. فهو الإله فلنفرح به، فلنفرح به ونبتهج به. فلنفرح به، فلنفرح به ونبتهج به. نعظم الملك نعلي مجده، ملك الملوك نعل اسمه. نعظم الملك نعلي مجده، ملك الملوك نعل اسمه. فهو الإله فلنفرح به، فلنفرح به ونبتهج به. فلنفرح به، فلنفرح به ونبتهج به لخلاصنا. بقلوب فرحانا بنعلي غنانا، نرفع تسبيح. بقلوب فرحانا، بقلوب فرحانا بنعلي غنانا، الاسم اللي فدانا نرفع تسبيح. هاتوا الأوتار عضو المزمار، غنوا الأشعار لاسم المسيح. قولوا هللويا هللويا، قولوا هللويا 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 لاسم المسيح. هللويا لاسم المسيح. هللويا ندخل لحجاله، نشبع بجناله، نهدي بجاله أحلى الأناشيد. يملانا نوره، يغمر مسروره، نهتف بحضوره حمد وتسبيح. قولوا هللويا هللويا، قولوا هللويا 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 لاسم المسيح. هللويا لاسم المسيح. هللويا من زي إلهنا لمقام رفعنا، ومعاه جلسنا في السماويات. من زيه، من زي إلهنا لمقام رفعنا، ومعاه جلسنا في السماويات. من زي إلهنا، زي إلهنا لمقام رفعنا، ومعاه جلسنا في السماويات. مرة تاني، من زي إلهنا لمقام رفعنا، ومعاه جلسنا في السماويات. فهو فرحنا وهدف أهدافنا، ومع عيوننا هنشوف آيات. قولوا هللويا هللويا، قولوا هللويا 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 لاسم المسيح. هللويا لاسم المسيح. رنمي للرب يا كل الأرض، قدموا للرب مجد اسمه. رنمي للرب يا
يا كل الأرض قدموا للرب مجد اسمه. هاتوا تقدمة وادخلوا دياره واسجدوا للرب في زينته مقدسة. هاتوا تقدمة وادخلوا ليره واسجدوا للرب في زينته مقدسة. رنمي للرب يا كل الأرض قدموا للرب مجد اسمه. رنمي للرب يا كل الأرض قدموا للرب. يلا قدم. هاتوا تقدمة وادخلوا دياره واسجدوا للرب في زينته مقدسة. هاتوا تقدمة وادخلوا دياره واسجدوا للرب في زينته مقدسة. هاتوا تقدمة وادخلوا دياره واسجدوا للرب في زينته مقدسة. هاتوا تقدمة واسجدوا دياره واسجدوا للرب في زينته مقدسة. يلا تعالى وقدم قدم ذبائح الحمد والهتاف للرب. قدم ذبائح هللويا ذبائح العبادة. قدم ذبيحة محرقة. للرب في زينته مقدسة. هل نقدم أنفسنا للرب بالكامل؟ هل نضع أنفسنا على المذبح بالكامل للرب؟ هللويا هللويا لأن الرب يقبلك كما أنت. استأتي إليه وتقدم نفسك وتقدم جسدك وتقدم ذاتك على المذبح. اسم الرب يسوع يأتي الرب بتكريس جديد علينا وإحنا داخلين سنة جديدة. يأتي الرب بتكريس جديد. نيران الرب تقدسنا. نيران الرب تقدسنا. نيران لا تطفأ. نيران لا تطفأ. Mm-hmm.
هللويا. اطلب معي النار، اطلب معي نيران الروح. روح الحكمة والأعلى، روح
الحكمة والأعلام أنير عيون أذهاننا محتاج على في معرفتك محتاج على عن شخصك محتاج على في معرفتك محتاج على عن شخصك على في معرفتك محتاج على عن شخصك محتاج على في معرفتك محتاج على عن شخصك يسوع المسيح ابن الله الوحيد الذي هو بهاء مجد الله وحامل كل الأشياء بكلمة قدرتي وحامل كل الأشياء بكلمة قدرتي كرسيك يا الله إلى دهر الدهور أساس ملكك عدل واستقامة كرسيك يا الله إلى دهر الدهور أساس ملكك عدل واستقامة قديم الأيام من الأزل للأبد أنت القديم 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 الأيام من الأزل هللويا ارفع إيدك في هذه اللحظات ليمتلئ هذا المكان بمجد الرب أكثر وأكثر ليصنع مكانا جديدا زمانا جديدا يغير الأوقات والأزمنة يعزل ملوكا وينصب ملوك نرفع أيدينا جميعا ونعلن مجد الرب يملأ هذا المكان مجد الرب يملأ هذا المكان مجد الرب يملأ هذا المكان مجد الرب يملأ ساقتك مجد الرب يجمع ساقتك نعم مجد الرب يغطي المناطق الضعيفة مجد الرب يصنع واقع جديد في اسم الرب يسوع مجد الرب يغطي المناطق الضعيفة مجد الرب يرمم الثغرات مجد الرب يصنع أمرا جديدا في الوسط يا رب اصنع حرية اصنع شفاء في هذه الليلة اصنع حرية اصنع شفاء في هذه الليلة حرية مجد أولاد الله نرفع أيدينا جميعا ونتحد معا هللويا حرية مجد أولاد الله المس الأذهان بحرية جديدة أيها الرب المس العيون فتفتح باسم الرب يسوع يا رب المس العيون فتفتح في هذه الليلة تفتح على واقع جديد المس العيون يا رب تتمكن هللويا من أن ترى ما لا يرى في اسم الرب يسوع من لا يرى في اسم الرب يسوع تشدد كأنه يرى من لا يرى تشدد كأنه يرى من لا يرى هللويا تشدد كأنه يرى من لا يرى افتح العيون يا رب فتتشدد القلوب
لأن العيون ترى من لا يرى. افتح العيون فتتشدد القلوب. سرعة في الروح في اسم الرب يسوع. هللويا. سرعة في الروح في اسم الرب يسوع. سرعة في الروح في اسم الرب يسوع. سرعة في الروح. سرعة تغلب كل بطء. سرعة تغلب كل غي. سرعة تأتي بمعطيات الزمن الآتي. سرعة تأتي بتذوق الزمن الآتي في اسم الرب يسوع. ذاقوا قوات الدهر الآتي. سرعة في الروح تطرد. سرعة في الروح تطرد كل بطء، كل تلكؤ. سرعة في الروح تطرد كل غي. سرعة في الروح تطرد كل تلكؤ، كل غي، كل بطء غير منتبه إليه في اسم الرب يسوع. سرعة في الروح تطرد كل بطء غير منتبه إليه في استقبال المعجزة لإتمام أوقات وأزمنة الرب في حياتك. يا رب أصلي نيران الروح القدس تصنع أكسليريشن، سرعة، تسريع. تطرد كل تلكؤ ليس من عندك أيها الرب. أخرجه من أرض مصر له سرعة الرئم. أخرجه من أرض مصر له سرعة رئم. هللويا. ارفع إيدك عالي واطرد كل بطء ليس من عند الرب في حياتك، في أيامك، في معجزاتك. يطرد كل بطء في استقبال المعجزة. يطرد كل بطء في استقبال الراحة في اسم الرب يسوع. لأنه قد أتى الوقت، قد جاء الميعاد في اسم الرب يسوع. أتى الوقت، جاء الميعاد. ارفع ايدك معي في الايام الاخيره في هذا العام لاستقبال كل مواعيد الرب. يا رب نصلي لاجل المطر المتاخر. وقفت الشمس ياخذ يشوع نصره. توقف الشمس في اسم الرب يسوع عشان كل معطل يتم. توقف الشمس في كبد السماء عشان كل معطل يتم في اسم الرب يسوع. توقف الشمس. هللويا. يكسر سلطان الزمن الطبيعي في اسم الرب يسوع. أرى من لا يرى. ونحو الهزيع الرابع أتى إليهم ماشيا على الماء. نحو الهزيع الرابع أتى ماشيا على الماء. قال لهم لا تخافوا أنا هو. ظنوه خيال. قال لهم لا تخافوا أنا هو. أنا هو التي تخترق كل زمن. أنا هو التي تخترق كل هزيع رابع. أنا هو التي تحقق الوعد في الهزيع الرابع. أنا هو.
حلم، في حلم العدو في مرات بيرسله لأشخاص، وهو إنه أشخاص فجأة في الحلم تشوف نفسك إنك رايح الامتحان ومش مستعد، أو رايح الامتحان وحافي، أو رايح الامتحان متفاجئ. تعالوا نرفع إيدينا لكسر سلطان هذا الحلم على أي شخص في اسم الرب يسوع. بس مش بقول ده بس عشان نكسر سلطان هذا الحلم على أي شخص شاف الحلم ده قبل كده أو شافه قريبا، لكن بقول ده لأنه هذا الحلم يتحول من كابوس إلى أمر جالب للفرح إذا حدث تدخل إلهي في اللحظة اللي أنت رايح في الامتحان في الحلم. إذا حدث تدخل إلهي، إذا حدثت معجزة، الحلم ده يتحول من كابوس لحاجة تعظم الرب عليها. إذا حدث تدخل إلهي في آخر اللحظات وانت في السكة وانت في طريق وانت قبل ما توصل للمدرسة في الحلم، حينما يحدث تدخل إلهي الكابوس ده يتحول إلى موقف لمجد الرب. ارفع إيدك لأنه يوجد كوابيس في حياة أشخاص يحولها الرب لمجده. يوجد كوابيس في حياة أشخاص سواء على المستوى الحرفي أحلام العدو هو اللي أرسلها، أو على المستوى العملي الحياة كوابيس أشخاص في أمور بالنسبة لهم كل ما الوقت عدى. النهاردة رب كان بيكلمني عن يعني إيه إنه الحضور الإلهي بيعمل كسر في الزمن الطبيعي. الحضور الإلهي بيكسر الزمن الطبيعي، بيكسر المكان الطبيعي. الحضور الإلهي بيعمل كسر عشان يعيد تعريف المعطيات مرة أخرى. ارفع ايدك عالي، نحن نؤمن بالحضور الالهي، نحن نؤمن بحضور الرب في وسط شعبه، نحن نؤمن بحضور الرب المعلن. هللويا. كسر لكل كوابيس في اللاوعي بتشتغل على منطقه انه الوقت بيجري في اسم الرب يسوع. يغير الاوقات والازمنه، يعزل ملوكا وينصب ملوك، يغير الأوقات والأزمنة. ربي يغير الأوقات والأزمنة، يعزل ملوكا وينصب ملوك. ربي يغير الأوقات والأزمنة، ربي يغير الأوقات والأزمنة. حينما يغير الأوقات والأزمنة شكل الحياة يتغير في اسم الرب يسوع. الأزمنة القديمة لا تفرض سلطانها عليك، أزمنة القديمة تفقد سلطانها عليك في اسم الرب يسوع. كل أزمنة قديمة مرتبطة بطرق تفكير قديمة، مرتبطة برتم لليوم قديم في اسم الرب يسوع. ارفع ايدك وادرك ماذا نفعل الآن باسم الرب يسوع. خلخلة لسلطان كل أزمنة قديمة، كل أزمنة امتلأت مرض، كل أزمنة امتلأت إعياء، كل أزمنة امتلأت فقر وعوز في اسم الرب يسوع. كل أزمنة امتلأت خوف، كل أزمنة امتلأت خوف تفقد سلطانها على حياتك في اسم الرب يسوع. كل أزمنة امتلأت خوف، امتلأت عدم طمأنينة، كل أزمنة امتلأت تشكيكات من العدو في اسم الرب يسوع تفقد سلطانها عليك. وهو يكون ضمان أيامك، وهو يكون ضمان أيامك. يسوع ضمان أيامي، على صخرة يرفعني، هو الصخرة. يسوع ضمان أيامي، متكلك وضمان أيامك، متكلك وضمان أيامك. اسمعني جيدا، ليست الأمور السيئة المزعجة هي المنوط بأنها تشكل أيامك، أيضا ليست الأمور اللي بتفرحك في مرات، الأمور الطبيعية اللي بتفرحك في مرات هي المنوط بها أن هي تشكل أيامك. يسوع،
يسوع، ولا الحاجات اللي بتزعل ولا الحاجات اللي بتفرح، لكن يسوع. ارفع ايدك عالي واعلن يسوع هو ضمان ايامي، يسوع هو الذي يشكل ايامي. لست خائفا من امور مزعجه، ولست مسنودا على امور تفرح، انا مسنود على يسوع. يسوع، يسوع هو سندي، يسوع هو سندي، يسوع هو سندي، يسوع هو ضمان ايامي، يسوع هو مبدد الانزعاج. باسم الرب يسوع يبدد الانزعاج. اي شخص بيسمعني في البيت وعنده انزعاج، في اسم الرب يسوع يبدد الانزعاج الان. هو ضمان ايامك، هو متكلك، هو ضمان ازمنتك واوقاتك. يتعامل الروح القدس مع كل مناطق في أعماقك تصنع انزعاج في اسم الرب يسوع. ولا تخشى من خبر سوء، لا تخافي لأنك لا لا تخافي لأنك لا تستحي، لا تخافي لأنك لا تخزي، لا تخافي لأنك لا تستحي. قومي استنيمي، قد جاءك نور ربي ومجد الرب أشرق بنوره عليك. اتسعي يا أرضي،
شافع يدي قد أمر بالبركة رب الجنود. لا تخافي لا تحزني لا تخافي لأنك
تقطع الدم لا يستطيع الاقتراب. تحت غطاء الدم زنجرت صارت كالسراب. تحت غطاء الدم لا الاقتراب. تحت غطاء الدم زنجرت صارت. قل بإيمان لا أخاف. لن أخاف السرطان ولا أخشى الريسان باسم الرب يسوع. ندوس الحياة والعقارب. لن أخاف السرطان ولا أخشى الريسان بالسلطان. ندوس العقارب وأصحى كل الحياة. تحت غطاء الدم لا يستطيع الاقتراب. تحت غطاء الدم زنجرت صارت كالسراب. تحت غطاء الدم لا يستطيع الاقتراب باسم الرب يسوع. قوة الروح الآن. تحت غطاء لا يستطيع الاقتراب. تحت غطاء الدم زنجرت صارت قوة. قوة للحرية. هللويا. تحت غطاء الدم قوة للتحرير من الخوف. لا يستطيع الاقتراب. تحت غطاء الدم زنجرت صارت هللويا. قوة الآن. ارفع ايدك كده عالي باسم الرب يسوع. قوة الروح القدس للتحرير من الخوف. قوة الروح القدس للتحرير من الانزعاجات الداخلية. لا نكون كالأشرار الذين هم كالعصافة التي تذريها الريح. ارفع ايدك عالي واعلن باسم يسوع سأكون ثابتاً. هللويا. ثابتاً في اسم الرب يسوع. كشبل ثبيت قلبي ثابت يا الله. أغني هللويا. ثابت قلبي. ثابت قلبي باسم الرب يسوع الآن. أي أرواح انزعاج ممسكة بأي شخص في هذا الاجتماع سواء في الداخل أو في الخارج اسمعني عبر الانترنت باسم الرب يسوع ترحل. لا انزعاجات. ترحل في اسم الرب يسوع. هاليلويا. في اسم الرب يسوع. ارفع يدك الآن. هللويا. المس الرب الحي. قال له أنت هو ابن الله الحي. المس الرب الحي الآن. أي بوابات يريد العدو أو أراد أن يغلقها في الزمن حتى لا تستلم. نرفع أيدينا ونعلن إيماننا. تفتح هذه البوابات الآن في اسم الرب يسوع. تفتح هذه البوابات الآن في اسم الرب يسوع. تفتح هذه البوابات الآن لتستلم ميراثك. تفتح هذه البوابات الآن. في اسم الرب يسوع. وعدك يا سليم.
يأخذوا كل من يقرع أبواب الروح. اقرع معنا أبواب الروح. وعدك من يسأل يأخذوا كل من يقرع أبواب الروح. وعدك من يسأل يأخذ كل من يقرأ أبواب الروح. كما لوحيد من الآب
والكلمة صار جسدا وتخيم فينا للأبد ورعينا مجده مجدا كما لوحيد من الله والكلمة صار جسدا وخيم فينا للأبد ورعينا مجده مجدا كما لوحيد من الله مجدك ملء كل الأرض مجدك ملء كل الأرض مجدك ملء كل الأرض ارفع ايدك معي يخبط الرب واقعا في وسطنا في وسط جسدي في وسط كنيسة المسيح منفصل عن كل طبيعي حتى عن كل روحي طبيعي عن كل روحي معتاد خلينا نقول كده عن كل روحي معتاد الناس اعتادتهم يصنع الرب اوقات جديده وازمنه جديده واقع جديد في حياه قديسين باسم الرب يسوع اشكرك انك حاضر في هذا الاجتماع ونحن رافعين ايدينا نقيد معا اي نشاط لمملكه الظلمه في هذه الليله باسم الرب يسوع نعلن نصره على الارواح الشريره نعلن نصره على مملكه الظلمه في هذه الليله نعلن نصره على الاخيله نعلن نصره على الظنون نعلن نصره باسم الرب يسوع على كل ما هو من عند العدو هللويا نعلن نصره على الاخيله نعلن نصره على الظنون باسم الرب يسوع نعلن نصر على الانزعاجات نعلن نصر في اسم الرب يسوع هللويا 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 قول هللويا بصوت عالي كده هللويا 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 نفسي اي شخص مش واقف يقف انا عارف انه قليلين جدا اللي مش واقفين بس اي شخص مش واقف يقف ولا تنشغل باي امر اخر غير الرب عايز يعمله في حياتك في هذه اللحظات في اسم الرب يسوع هللويا هللويا ارفع ايدك واعلن ايمانك الرب يغير الاوقات والازمنه الرب يحول تحولات جذريه باسم الرب يسوع أي رثاء للذات إلى الخارج أي اهتمام بالنفس إلى الخارج في اسم الرب يسوع هللويا ارفع إيدك واعلن نصرتك نعلن نصرتنا يسوع قام غالبا ارفع إيدك هللويا عالي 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 واعلن كده نصرة في اسم الرب يسوع هللويا هللويا سيعظمون انتصارنا الحرب هي لإلهنا سنهيبون دائما لأنه حي فينا سيعظمون انتصارنا الحرب هي لإلهنا لأنه حي فينا هاللويا يا رب أشكرك لأنك ترسل كلمة ممسوحة بالروح القدس في هذه الليلة يا رب فك أي شخص دخل إلى هذا المكان مقيدا واشفي المرضى أيها الرب لأن هذا هو شوق قلبك واصنع راحة في الداخل باسم الرب يسوع